Alors maintenant, je vais classer les protéines. أنا من شوي كنت عم بحكي عن structure primaire, secondaire, tertiaire ou quaternaire. هلا بدي أحكي عن الforme للبروتين. Donc je vais classer les protéines selon leur forme, conformation dans l'espace et la propriété شو اسمه البيوشيميك. Donc les protéines fibreuses. OK, أول forme من هو protéines fibreuses وبعدين تاني forme les protéines globulaires. Les protéines fibreuses elles sont composées de structures répétitives et riches en régions à configuration secondaire. D'accord? فإذا هالبروتين فيبرeuses عندها structure عم تتكرر وعندها une configuration secondaire. Elles sont allongées et enroulées autour d'un axe sous une forme hélicoïdale. فإذا fibreuse فيها تكون مثل هيك حبل مفتول. Une structure hélicoïdale. Quel est le rôle des protéines fibreuses? Elles peuvent être extracellulaires, يعني بشوفهم أنا en dehors de la cellule, برات الcellule, et insolubles dans l'eau, et ont une fonction de protection. Protection مثل الكيراتين, الفibroïne, élastine, collagène, هدول كلياتهم ce sont des protéines extracellulaires et qui sont fibreuses. بيلعبوا كتير دور. الكيراتين يلي مثلا هي البروتين اللي بلاقيها بالجلد. اوكي بالجلد الجسمي اللي بتعطي حماية للخلايا يعني بيكونوا مكتسين أكتر شيء بآخر طبقة من فوق. اوكي الالاستين الكولاجين وكل هيدا بيعملنا سيستم دو بروتكسيون. مو مطلوب منكم تحفظوا اسماء البروتين، انا بس بيهمني اعرف انه هودي بلاقيهم هن اكسترا، ممكن يكونوا اكسترا سيلولير و انسوليبل دون لو. وين يعني اكسترا سيلولير؟ اكسترا سيلولير يعني برات السيلول، بس وين؟ انتر لي سيلول، يعني انتر سيلولير بالميليو يلي عم يسبحوا فيها الخلايا تاعون جسمنا. Donc aussi quand même, elles peuvent être intracellulaires, comme par exemple vous avez la myosine, la tropomyosine des cellules musculaires. هدول انواع بروتين. هو اكيد انتم يعني ça vous rappelle يعني شوي البيولوجي تاع القسنطيني وتبع المدرسه. هول البروتينات هول بلاقيهم بالسيلول مسكولير واللي بيلعبوا دور كتير كبير بالكونتراكسيون دي مسكل. اوكي فاذا اذا كنتوا بتذكروا كنتوا ترسموا الساركومير وترسموه على شكل هيك خيطان هيك حبال. اوكي bref فإذا pour résumer يعني les protéines fibreuses فين يكونوا يا extracellulaires برات السيلول يا بيكونوا intracellulaires جوات السيلول. هن عبارة عن des cellules allongées des fibres pardon allongées طوال و enroulées عندهم هالforme hélicoïdale يعني qui s'enroulent autour d'un axe وعندهم هالforme hélicoïdale. OK très bien. Donc أنا je fais quoi maintenant? Je classifie les je classifie en fait les protéines selon leur forme. تاني forme أنا هون شايفته هو الفورم globulaire. شو معناته globulaire؟ يعني هيك مدعبة لبعض sphérique à بعض البعض. Elles sont des macromolécules compactes et grossièrement sphériques à chaîne polypeptidique repliées على بعض البعض مثل كبكوبة الصوف. Elles se retrouvent généralement dans un milieu à queue. هونيك شو قلنا؟ sont insolubles dans l'eau. On se trouve dans un milieu aqueux et se caractérise par un noyau hydrophobe et une surface hydrophile. شو معناتها hydrophobe؟ شو معناتها hydrophile؟ hydrophobe معناتها هي ما بتحب المي، بتبعد قد ما فيها عن المي، يعني بتكون البارتي الهيدروفوب غميقة. داكور؟ والسيرفاس hydrophile هي السيرفاس اللي ما عندها مشكلة مع المي، هي البارتي اكسبوزي على من برا. يعني فعليا اذا هالبروتين موجوده بقلب ميليو اكو، البارتي هيدروفوب يلي ما بتحب المي بتضبها لجوا، والبارتي الهيدروفيل اللي هي ما عندها مشكله مع المي، عندها افينيتي مع المي، بتكون هي اكسبوزي على المي من برا. فتخيلوا انه انا مثل عندي كانه سفير، جوات السفير هي البارتي الهيدروفوب لانه ما بتشوف المي، وبرات السفير الكوش سوبرفيسيال تبعيتها هي الريجيون هيدروفيل اللي هي بتشوف المي. اوكي فاذا نتفق انه البروتين جلوبولير هني بتكون سفيريك، بينما الفيبروز اللي شفناها من شوي بتكون allongée. اوكي on les retrouve وين؟ dans le cytosol معناتها بقلب السيتوبلازم جوا، معناتها بقلب السيلول، dans la phase liquide des organites et dans les fluides extracellulaires. Donc je la retrouve dans le cytosol, dans la cellule يعني elle-même. je les vois كمان بالorganite يلي بقلب السيلول. اورجانيت مش معنات اورجانيت يعني بحكي عن ميتوكوندري، اباريل جولجي، اتسيتيرا، كلوروبلاست، يعني هول الاورجانيت بقلب السيتوزول. فاذا هالبروتين الجلوبولير بلاقيهم بقلب السيتوزول، بقلب السيتوبلازم، يعني بلاقيهم بقلب الاورجانيت جواتهم، وكمان ممكن نلاقيهم برات السيلول. يعني فيني اشوفهم جوات السيلول وبرات السيلول، مثل ما شفت الفيبروز جوات السيلول وبرات السيلول. دونك اثنيناتهم جوا وبرا، بس وحده شكلها fibreuse وحده شكلها globulaire. Elles ont des rôles dynamiques très variés, comme par exemple le catalyse. شو معنى catalyse؟ يعني une enzyme qui hydrolyse بتقص
تقسم موليكول كبيرة لموليكولات أصغر. ممكن يكونوا دي هرمون. بيلعبوا دور بالترانسبور باغ اكزومبل البيرمياز، هول بنرجع بتشوفون بلو تار يعني باخر شابيترات بنحكي عنه. بيرمياز يعني شو معناتها بيرمياز؟ يعني هي موجوده على الممبران هاي البروتين، هي بتعمل كنترول كانه موجوده على الحدود، بتعمل كنترول للفايت والطالع، ما بتفوت وبتطلع مين ما كان. اوكي. ديفense مثل الانتيكور، ريسبتور داكور، ميدياتور شيميك اللي هن النيوروترانسميتور، اديزيون بيلعبوا دور بالاديزيون، بيخلوها مثلا تعلق على شيء، تعمل فيكساسيون على شيء، او بتخلي دو سيلول ادجاسنت سادير على بعضهم البعض، بيلزقوا ببعضهم البعض. كنترول جينيتيك لهم علاقه بالاكسبرسيون للجين داكور اتسيتيرا. دونك عندهم بليزيور رول هدول البروتيين جلوبولار. اكزامبل vous avez les protéines membranaires يلي موجودين على الممبران، un milieu plutôt hydrophobe très différent du milieu aqueux des protéines globulaires. D'accord. Voilà, les protéines peuvent être solubles أو insolubles. أوكي. يعني اللي بدي أحفظه أنا من هون باختصار، أنا هدول الأسماء اللي أعطيتكم إياهم هول الأديزيون والميدياتور شيميك والريسبتور ومدري شو، ما كتير يعني أنا حأسألكم عنهم هون بأول بارتي. اللي بدي أعرفه إنه أنا عندي جوست بور ريكابيتولي اللي كنت عم بحكي عنه، الفيبروز بتكون هيك ألونجي على شكل عندها الفورم هيليكويدال. الجلوبولار بتكون جلوبولوز هيك سفيريك داكور. اثنيناتهم موجودين جوات السلول وبرات السلول، واثنيناتهم عندهم فونكسيون، عندهم اون اكسيون داكور. شو اسا كمان بدي اعرف. دونك ils peuvent être solubles او insolubles. هونيك انا كنت عم بحكي عنهم كانوا insolubles داكور. ولا هونيك يعني معناتها قصدي الفيبروز. دونك هات لنرجع نقول بالاول حكينا عن الكلاسيفيكاسيون حسب ستركتور بريمير سكوندير تيرسير كاترنير. رجعنا بعدين حكينا selon leur forme قلنا شكلهم فيبروز او جلوبولار. هلا هون selon leur fonction حسب دورهم كيف انا مقسمتهم للبروتين، حسب الفونكسيون الاكتيفيتي تبعيتهم. دونك ممكن يكون عم بحكي عن دي بروتين ستركتورال اي دو سوتيان بيدخلوا بالستركتور تبعت السلول داكور. دي بروتين كاتاليتيك باغ اكزومبل الانزيم. شو معناتها كاتاليتيك؟ يعني بيعملوا لنا دي رياكسيون شيميك، بيقصقصوا اوكي، بيقصقصوا موليكول كبيره لموليكول صغيره. دي بروتين ريغولاتريس مثل الانزيم اكسكوزيما مثل الهرمون. الهرمون يعني مرق معنا كمان بالباك الاف اس اتش والال اتش. دونك هن سو سون دي بروتين ريغولاتريس كي سون امبليكي dans la régulation des processus physiologiques مثل السيكل menstruel يلي قطع معنا chez la femme. des protéines responsables d'un travail mécanique. شو معناتها un travail mécanique؟ بروتين موجودين بقلب السلول شغلتهم شو معناتها travail mécanique؟ يعني عم بتحركوا موفمون داكور. يعني هول البروتين شغلتهم يوصلوا ياخذوا ويجيبوا بقلب السلول، لانه بقلب السلول في موفمون، الموليكولات بتتحرك منها ثابته. بس في مين بياخذ مثل التاكسي، بيلعبوا دور التاكسي بقلب السلول، بيوصلوا وبيرجعوا بيجيبوا بطريقهم. دونك موفمون انتراسيلولير. Ils sont impliqués dans le mouvement intracellulaire يلي بقلب السيتوبلازم، يعني dans le déplacement des chromosomes et la contraction des muscles. شو معنى الديبلاسمون دي كروموزوم؟ بتتذكروا وقت كنتوا تحكوا ميتوز بالمدرسه؟ شو معنى ميتوز؟ ميتوز يعني السلول وحده تعطينا دو سلول فيه، ما هيك؟ وقلنا لحتى السلول الكبيره تعطي دو سلول فيه، اول شيء هالكروموزومات بدهم يقعدوا يصفوا فوق بعضهم البعض pour former la plaque équatoriale. بتعرفوها هيدي؟ بالبلاك ايكواتوريال عندنا كروموزوم قد كروماتيد. شو بيصير في عنا بهالحاله؟ كل كروماتيد بيروح على بول، عندنا دو بول مزبوط. بالانافاز بيصير في عنا ميغراسيون للكروماتيد، كل كروموزوم مؤلف من دو كروماتيد، فاذا بصير في دوبليكاسيون للسنترومير وبيرجع كل كروماتيد ميغرا فيها ان بول. هالميغراسيون هي اللي عم بتصير، كل شقفه عم بتروح على بول، يعني الكروموزوم عم بيتحرك. اللي عم بيحركوا للكروموزوم بقلب السلول هن هدول les protéines اللي أنا عم بحكي عنهم يلي qui sont responsables d'un travail mécanique. Donc sont impliqués dans le mouvement de la cellule intracellulaire et sont impliqués dans le déplacement des chromosomes et également dans la contraction des muscles. L'exemple اللي عطيتكم اياه من شوي وقت قلت لكم الميوزين والاكتين يلي هن دي بروتيين شفناهم من شوي وهن لهم علاقه بالكونتراكسيون للمسكل. دونك نوع كمان جديد من الفونكسيون بروتين immunitaire بيلعبوا دور بالمناعه اللي هن الانتيكور. نعرف شو يعني انتيكور. دي بروتين ligand qui reconnaissent et qui se lient à des molécules réceptrices.
دونك ليغان بيعلق على ريسبتور. دي بروتين ترانسبورتوز، شو معناتها ترانسبورتوز؟ يعني كي فيكس اي ترانسبورت لي سوبستانس فيتال. دونك ترانسبورت يعني بتنقل الموليكول. تعطيكم اكزامبل بالفونت سينابتيك، تذكروا بالفونت سينابتيك بالسيستم نيرفي، حنرجع كمان وقت يصير في عندنا ليبراسيون للنيورو ترانسميتور، فانها النيورو ترانسميتور بالفونت سينابتيك يا انه il est dégradé او ممكن يكون il est recapté et en partie par les terminaisons présynaptiques. شو معناتها recapté؟ recapté يعني الترمينيزون بريسينابتيك بترجع بتمسكوا بتعملوا absorption من جديد. هالابسوربسيون اللي صارت ليش؟ لانه بقلب الممبران عندنا دي ترانسبورتور. شو معناتها ترانسبورتور؟ دي بروتين ترانسبورتور يلي ترانسبورتوز يلي هن كي ترانسبورت هالنيورو ترانسميتور من برا فوتوه لجوا، نقلوه يعني رجعوه لمطرح. Ok, des protéines impliquées dans le décodage de l'information génétique et l'expression des gènes. من هو البروتين؟ هن ال ADN polymérase وال ARN polymérase يلي هن دي بروتين لهم علاقة بالريبليكاسيون لل ADN واللي لهم علاقة بالترانسكريبسيون لل ADN، بتعرفون هول كمان. دي بروتين impliquées dans la perméabilité، يعني هو البروتين الموجودين على الحدود واقفين ما بيخلوا مين ما كان يفوت ويطلع. دي بروتين qui sont impliquées dans la transduction des signaux، بروتين بيلعبوا دور البريد. وصل الخبر مثلا على حدود، يلا تفضلوا نقولوا لي هالخبر لفلان، وصلوا الخبرية لهون. ترانسدكسيون بينقلوا السينيال من برا السيلول، حدا خبرها انه في شيء صار بقلب السيلول بقى، يعني هي دي بروتين بقلب السيلول شغلتهم يوصلوا الخبر وينقلوه من مطرح لمطرح لحتى السيلول تعمل ردة فعل وتتجاوب على الخبر يلي وصلها. des protéines impliquées dans l'adhésion cellulaire. Adhésion cellulaire, معناتها عم بحكي dans le cas des tissus. شو معنى tissu؟ Tissu معناتها vous avez un ensemble de cellules qui sont attachées les unes aux autres. OK? يعني مثلا جيبوا انتو قطعة لحمة، ايه امسكوا قطعة لحمة وامسكوها بايدكم وجربوا قد ما فيكم شدوا تفرطوها. تفرط بين ايديكم شي هالقطعة اللحمة؟ ابدا. ليه ما بتفرط؟ طب ما هي عبارة عن بلوزيور سيلول. ليش انا وقت بدي اجرب خزقها بايدي وكذا ما بيمشي الحال؟ لازم جيب سكين وقطعها. ليش؟ لأنه il y a des fortes liaisons بين هدول السلول كي فهم هالقطعة اللحمة، هالمورسو دو فياند. اوكي، وهالليزون هالقوية اللي صايرة، هالاديزيون القوية اللي عم بتصير بين السلول، مين اللي له علاقة فيها؟ مين اللي مربط هالسلول على بعضهم البعض؟ دي بروتين. دي بروتين موجودين بالسلول هيدي، بالممبران تبع السلول، عاملين الليزون كتير قويه مع جارتهم السلول يلي بلزقهم ادجاسنت. اوكي، فإل y a de fortes liaisons بين les cellules adjacentes. مشان هيك هالتيسيو هيدا المؤلف من بلوزيور من انسامبل دو سلول il est bien solide، جامد قوي، fort. ok, résistant. فإذا il y a des protéines qui sont impliquées dans l'adhésion cellulaire. هي الادhésion اللي أنا عم بحكي عنها. les cellules s'adhèrent les unes aux autres fortement grâce à ces protéines d'adhésion. هلا بقى إذا بدي أحكي عن الكومبوزيشن، يعني الكلاسيفيكاسيون selon leur composition. برجع بعيد، عملنا selon la structure. رجعنا حكينا structure primaire, secondaire, tertiaire, quaternaire. رجعنا حكينا عن الكلاسيفيكاسيون يلي صارت selon leur forme. اوكي، فورم معناتها قلنا فيبروز وجلوبولير. رجع قلنا كلاسيفيكاسيون صارت حسب الفونكسيون، عدينا هالفونكسيون تبعون هالبروتين. هلا بدي احكي عن كلاسيفيكاسيون selon la composition de ces protéines. احنا حكينا انه يعني هن هالبروتين هن مؤلفين من شو؟ من ensemble d'acide aminé. هاد لنحكي. Donc vous avez en fait deux types. Vous avez des holoprotéines et vous avez des hétéroprotéines. شو معناتها holo؟ شو معناتها hétéro؟ holoprotéines معناتها elles ne contiennent que des acides aminés. Elles peuvent être solubles. بينما الhétéroprotéines هن ce sont des protéines complexes ou conjuguées. شو معناتها conjuguées؟ conjuguées معناتها هن شي هيك معلق عليها لهالبروتين. Alors, donc les hétéroprotéines contiennent une partie protéique اللي هي اسمها l'apoprotéine. Et عندنا une autre partie اللي هي non protéique اللي هي اسمها le groupement prosthétique lié de différentes façons par des liaisons covalentes, ioniques, hydrogène et hydrophobe. فإذا مثل كأنه أنا عندي بروتين هي سادة مألفة من أسيد أميني سادة، هي اسمها أولوبروتين. ونوع تاني بروتين هو منه سادة، هو معجق معرة تنقول، هو عبارة عن بروتين وداخله شيء. اوكي، الشيء اللي داخله هو منه بروتين. مين هو؟ En fonction de la nature chimique du groupement prosthétique, on peut observer soit des glycoprotéines. وقت عم بحكي glycoprotéines معناتها أنا عندي البروتين واللي معلق عليه هالجروبمون البروستاتيك اللي هو ليه على البروتين هو سكر. اوكي، glycoprotéines. نفس الشيء بروتيوغليكان
كمان نفس الشيء vous avez des protéines وعندي جليكان هو نوع من انواع اكيد السكر كمان معلق. هاي البروتيوجليكان بلاقيه بالممبران تبعت البكتيريا بلوتار كمان حنحكي عنها. vous avez des métalloprotéines métal vous avez des chromoprotéines vous avez des phosphoprotéines nucléoprotéines lipoprotéines etc. هدول كلها اسماء كلها ما بتعنيني انا اللي بيهمني تعرفوا انه في عندي دو جروب. عندي الاولوبروتين هو بروتين ساده وعندي ايتيروبروتين هو كومبلكس. شو معنى كومبلكس او كونجوجي؟ يعني عندي بروتين وعليا داخل جروب جديد ملزق عليا باغ دي ليزون فين يكونوا كوفالنت ايونيك هيدروجين او هيدروفوب. فاذا البروتين الاساسيه البارتي الاساسيه اسمها ابوبروتين وكمان هي هالابوبروتين كونجوجي ا اون بارتي كي نون بروتييك. كلير فوالا. فاذا هي سيلون لا كومبوزيسيون يا بتكون سامبل يعني اولوبروتين يا بتكون كونجوجي يعني ايتيروبروتين بروتين مع شي تاني.